أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم أيها السادة والسيدات. من الفضائل الإثرية نحييكم ونقدم لحضراتكم نشرة أخبار هذا المساء. لكن قبل أن نستهل بالعناوين نود أن ننوه بأن الفضائل الإثرية ستقدم بمناسبة أعياد الاستغلال 28 نشرة إخبارية إضافية في الساعة 5 عصرا باللغتين العربية والترينية بدءا من بعد غدنا الاثنين 13 من مايو. والآن إلى أبرز العناوين. ارتفاع نسب المشاركة في التعليم في قرارات. عقد سيمينار للعمال الشباب في كرن. جهود لتنمية قدرات أعضاء مركز الخدمة الوطنية. الجيش الفرنسي يحرر رهائن في بوركينا فاسو. أمريكا ترسل دفعة جديدة من صواريخ باتريوت للشرق الأوسط. والأمم المتحدة تتوصل لاتفاق لخفض مخلفات البحار. أهلا بكم إلى التفاصيل. أوضح مسؤول التعليم في مديرية قرار الأستاذ محمد عثمان علي أن المشاركة في التعليم شهدت ارتفاعا ملحوظا نتيجة جهود توسيع انتشار خدمات التعليم. وقال المسؤول أن المدارس القليلة كانت مقتصرة على أماكن محدودة قضاء الاستغلال، وأن عدد الطلاب الذي بدأ بنسب محدودة ارتفع لأكثر من 1400%. وقال أن البرنامج الذي وضع للتعليم من شهر يناير حتى مايو في ضحيتي فلكة وزيرو تماشيا مع أوضاع المنطقة أسهم لرفع المشاركة في التعليم، ويجري العمل للمشاركة المتساوية بين الجنسين في التعليم قبل النظام وتعليم الكبار وتعليم الطلاب التقنية. وذكر بأن حياة الترحال الرعوية لم تجد الحل بعد، وتتسبب لابتعاد الأطفال عن مائدة التعليم، وتتطلب بذل الجهود المنسقة لحل هذا التحدي. وتوجد في مديرية قرارة 3 رياض أطفال و10 مدارس ابتدائية و3 مدارس متوسطة وثانوية واحدة. عقد رئيس الاتحاد الوطني للشباب وطلبة إريتريا السيد صالح أحمد الدين في 9 مايو الجاري سيمينارا للشباب العمال في مدينة كرن تركز حول دور وإسهامات الشاب الواعي والمنظم في البرامج الوطنية. وأوضح السيد صالح أن برامج إعمار البلاد ترتكز بالأساس على إسهامات الجيل الشبابي الوفي والقوى العاملة، وفي ظل كافة الجهود الجارية لبناء وطن مزدهر يتمتع بالسلام والاستقرار. ناشد الشباب للاستفادة الجيدة من الفرص الأكاديمية والمهنية المتاحة كما يجب، وللعب دورهم الرائد بفعالية. وذكر السيد صالح بأنه لا توجد فرص تهدر ووقت يضيع في حال أنجز العمل بالتحلي على الصبر والمثابرة، مشددا على العمل المضاعف من أجل مصلحة الشباب والوطن، انطلاقا من الخبرات التي اكتسبت من الوقت المهدر في سنوات العشرين الماضية. وذكر عن الشروع في برامج كبيرة موجهة على الشباب في مرحلة السلام الراهنة، داعيا للمساهمة الفعالة من أجل ضمان مستقبل تلك البرامج. وقدمت في الاجتماع آراء وأفكار بناءة تساعد في تعزيز تأطير الشباب العامل. أوضح قائد مركز تدريب الخدمة الوطنية العقيد بسايقدي أن الجهود تبذل بالتعاون مع مدرسة ورساي كالو ومركز التدريب المهني بساوة لتنمية القدرات الأكاديمية لأعضاء مركز الخدمة الوطنية بساوة. وذكر في مناسبة اختتام العام الدراسي الأكاديمي في 10 مايو عن فتح مدرسة ابتدائية متوسطة تقدم التعليم للأعضاء متدني التعليم والأطفال المقيمين مع آبائهم في الخدمة المدنية. وأفاد مدير المدرسة الأستاذ جمال عبد القادر في التقرير الذي قدمه أن 110 من 117 طالب من الصف السادس وحتى التاسع انتقلوا إلى الصف التالي، داعيا وزارة التعليم لتوظيف معلمين في المدرسة التي تقدم التدريس فيها بتعاون مدرسة ورساي كالو ومركز التدريب المهني. وقدمت الشهادات والجوائز التشجيعية للطلاب المتفوقين. يقوم الشباب العمال في مختلف المؤسسات الحكومية بالإقليم الأوسط بأنشطة نفير في منطقة بيت قرقيش
من 8 مايو بمناسبة الذكرى 28 لعيد الاستغلال المجيد. ويتضمن النفير بناء المدرجات وإقامة الحفر لشتول الأشجار يتم قرصها مع بداية الخريف في يوليو القادم. وأكد المشاركون على مواصلة الموسعة لعمل حماية التربة وحفظ المياه والتشجير الذي بدأ بمستوى محدود. تلقى 228 شابا من مديرية مندفرة دورة تدريبية في مختلف المهن. واشتملت الدورة التدريبية التي استمرت من أسبوعين إلى 3 أشهر على الشقين النظري وتطبيق أوليات الكمبيوتر وتصفيف الشارع. ودعا مدير مديرية مندفرة السيد هزكياس وهبت في مراسم التخريج في 8 مايو دعا متلقي التدريب لتطبيق الدراسة المقدمة وتطويرها بواسطة العمل. توفي اليوم 11 مايو المناضل العقيد أرأي حدقو عن عمر ناهز 64 عاما جراء مرض ألم به. التحق المناضل أرأي حدقو بقوات التحرير الشعبية في 1975 وعمل قبل الاستغلال مسؤولا للورشة في جهاز النقل حتى عام 1983 وبعد ذلك عمل حتى الاستغلال مسؤولا للورشة في القوات البحرية. والفقيد أرأي رب أسرة وأب ل7 أبناء. وسيورى جثمانه الثرى عصر قدنا الأحد 12 مايو بمقبرة الشهداء بأسمراء. ويستغرب القوات البحرية عن بالغ حزنها لوفاة المناضل العقيد أرأي حدقو تقدم تعازيها لأسرته ورفاقه وزملاء العمل. إلى فاصل ثم نوافيكم بالأنباء العالمية فلا تذهبوا بعيدا. أهلا بكم من جديد. قال الجيش الفرنسي أن قوات خاصة فرنسية حررت 4 رهائن أجانب بينهم فرنسيان من قبضة جماعة متشددة في بوركينا فاسو، مضيفة أن 2 من جنود القوى قتلا في العملية. ونفذت القوات الخاصة الفرنسية الهجوم بدعم من معلومات استخباراتية أمريكية وقوات فرنسية مشاركة في عملية برخان لمكافحة المتشددين في منطقة الساحل الأفريقي. وقالت وزارة الدفاع الفرنسية أن الجنديين القتيلين من قوات البحرية الخاصة. ويسيطر المتشددون على أنحاء من شمال وشرق بوركينا فاسو، مما اضطر أكثر من 100,000 من السكان للهروب. وافق وزير الدفاع الأمريكي بالوكالة باتريك شاناهان على نشر صواريخ باتريوت في الشرق الأوسط على خلفية التهديدات الإيرانية وفق ما ذكرت وكالة رويترز للأنباء. وأفاد شاناهان بأنه من المهم أن تفهم إيران على أن أي هجوم على المصالح الأمريكية سيواجه بالرد المناسب. وتأتي هذه التصريحات بعد إعلان الولايات المتحدة إرسال حاملة طائرات وقاذفات B-52 إلى الخليج العربي بسبب تهديدات طهران. وقالت الإدارة الأمريكية للملاحة البحرية أن إيران قد تستهدف سفن تجارية أمريكية بما يشمل ناقلات النفط أثناء إبحارها عبر الممرات المائية في منطقة الشرق الأوسط. وفي أحدث تراشق بين طهران وواشنطن، قال الحرس الثوري الإيراني أن طهران لن تتفاوض مع الولايات المتحدة واستبعد وقوع أي هجوم أمريكي، وذلك بعد يوم من حث الرئيس الأمريكي دونالد ترامب على إجراء محادثات وتصريحه بأنه لا يستطيع استبعاد مواجهة عسكرية. قالت الأمم المتحدة أن نحو 180 دولة توصلت إلى اتفاق يهدف لخفض حاد في كميات مخلفات البلاستيك التي ينتهي بها المطاف في المحيطات حول العالم. واتفقت هذه الدول على تعديل اتفاقية بازل من أجل جعل التجارة العالمية في مخلفات البلاستيك أكثر شفافية وتنظيما، مع ضمان أن يكون التعامل مع هذه المخلفات أكثر أمانا لصحة الإنسان وللبيئة. وقال السكرتير التنفيذي لاتفاقيات بازل وروتردام وستوكهولم لدى برنامج الأمم المتحدة للبيئة إلى أن المفاوضات التي بدأت قبل نحو 11 يوما وشارك فيها 1400 موفد حققت أكثر مما كان متوقع. وأرجع مسؤولون ما تحقق من تقدم إلى تزايد الوعي العام على مستوى العالم بمخاطر التلوث الناتج عن مخلفات البلاستيك على الحياة البحرية.
ليلة رياضية حافلة شهدها الرئيس الروسي فلاديمير بوتين الذي تألق في مباراة لهوكي الجليد في سوتشي قبل أن يتعرض لموقف محرج أمام الآلاف من الجماهير. وقالت صحيفة بريطانية أن الرئيس الروسي سجل على الأقل 8 أهداف خلال مباراة استعراضية لهوكي الجليد مع لاعبين دوليين سابقين للمنتخب الوطني في مدينة سوتشي الروسية، ولكن تألق بوتين لم يحميه من التعرض لموقف المحرج في النهاية عندما سقط على وجهه خلال طواف الانتصار حول الحلبة لتحية الجماهير. وعادة يخوض الرئيس الروسي مباراة هوكي الجليد التي يبرع فيها من حين إلى آخر، ويلعب بجواره مسؤولون ووزراء ورجال أعمال مشهورون، وتبث المباراة عادة على التلفزيون الروسي. المحطة الرياضية ستكون آخر ما في هذه النشرة. اعتزل لاعب خط الوسط الأيواري يايا تورé لعبة كرة القدم، وذلك حسب ما أعلن وكيل أعماله ديمترو سيليوك، الذي أكد في الوقت نفسه أن النجم الكبير يرغب في العمل كمدرب في المستقبل. وعاد النجم الأيواري إلى صفوف أولمبياكوس اليوناني في سبتمبر الماضي بعدما لعب بين صفوفه في موسم 2005-2006 قادما من مانشستر سيتي الإنجليزي الذي يقوده فنيا المدرب الإسباني جوسيب جوارديولا، ولكن لم ينجح تورé في تقديم أوراق اعتماده مرة أخرى في أولمبياكوس، وقرر النادي اليوناني الاستغناء عن خدماته وفسخ عقده في ديسمبر الماضي. وصلنا إلى نقطة الختام، في أمان الله وحفظه.